البنك التجاري الدولي بنك سي اي بي يقرر تعديل تفاصيل أعلى شهادتين عنده. فتعالوا نشوف تفاصيل الشهادات الجديدة، وهل ده مؤشر إن البنوك هتطرح شهادات بفايدة عالية الفترة الجاية، وهل ده برضو مؤشر إن ممكن البنك المركزي يلزم البنوك إن هي تطرح شهادة لمدة سنة بفايدة عالية بعد اجتماعه اللي هو هيبقى بكرة. فتابعونا بقى للآخر لمعرفة جميع التفاصيل. السلام عليكم اعزائي متابعي قناه بنوك مصر. قبل اي حاجه بنستاذن حضراتكم طبعا لو بتتفرجوا علينا ولسه مش مشتركين في القناه تنزلوا تشتركوا في القناه وتفعلوا خاصيه الجرس على الكل عشان يصلكم كل الاحداث والحلقات الجديده خلال الفتره الجايه، لانها مهمه جدا زي ما حضرتك شايف. وطبعا اهم حاجه ما تنسوش تدعمونا باللايك على الحلقه. خلونا بقى نخش في موضوع حلقتنا على طول، وخلونا نبدا الاول بتفاصيل الشهادتين او اعلى شهادتين موجودين في بنك السي اي بي في الوقت الحالي، ونقول لكم التعديل اللي عمله البنك على الشهادتين دول. وبعد كده نتكلم بقى هل ده مؤشر ان في شهادات جديدة الفترة الجاية، سواء شهادات ثلاثية بفايدة عالية او شهادة لمدة سنة ولا لا، من وجهة نظرنا كقناة بنوك مصر. طيب مبدئيا اول شهادة عدل تفاصيلها بنك سي اي بي وهي اسمها شهادة بريميوم. الشهادة شهادة ثلاثية، المدة عليها 3 سنوات. العائد على الشهادة دي حاليا 17.4%، وده طبعا عائد سنوي، لكن دورية صرف العائد على الشهادة دي شهري، وطبيعتها ثابتة وبتجدد ثابتة زي ما انتوا عارفين. وهتقولوا معانا كده تعاقدت عليها دلوقتي هتاخد 17.5% كل سنة وتصرفه كل شهر لحد انتهاء الشهادة بتاعتك لمدة 3 سنين. اتخفضت بعد كده من السي اي بي من البنك المركزي، زادت ايا كان بقى، انت مش هتغير عليك اي حاجة وهتتعامل بنفس العائد اللي انت متعاقد عليه. بتجدد يعني بعد انتهاء مدة الشهادة دي مدة ال3 سنين بتجدد لمدة 3 سنين تانيين على نفس تفاصيل الشهادة، لكن على حسب العائد اللي موجود ساعتها. طيب التعديل بقى اللي عمله السي اي بي على الشهادة دي في الحتة دي ان الحد الادنى لشراء الشهادة دي قبل كده كان 5 مليون جنيه، خفضوا وخلاه 1,000,000 جنيه فقط. طبعا هو 1,000,000 جنيه عالي على الناس عشان تشتري شهادات، لكن احنا بنقارن لما كان 5 مليون جنيه وبقى 1,000,000 جنيه، فده يعتبر تعديل كويس على الشهادة دي. والشهادة التانية الحد الأدنى أقل من كده بكتير. كمل بس معانا للآخر. الشهادة دي طبعا بتسترد بعد مرور 6 شهور، قبل مرور 6 شهور ما بتقدرش تستردها، وأيضا تقدر تقترض بضمانها بنسبة تصل إلى 95% من بنك التجاري الدولي بنك سي اي بي. طيب تاني شهادة معانا وهي اسمها شهادة برايم، أيضا شهادة ثلاثية، المدة عليها 3 سنوات. العائد على الشهادة دي حاليا 15%، وده طبعا عائد سنوي، لكن دورية صرف العائد على الشهادة دي شهري، وأيضا طبيعتها ثابتة وبتجدد. وأيضا التعديل اللي تم عليها تم في الحد الأدنى. الحد الأدنى كان على الشهادة دي 100,000 جنيه، خفضوا دلوقتي وخلاه 50,000 جنيه، فأيضا تعديل كويس على الحد الأدنى على شهادة برايم. أيضا الشهادة دي الاسترداد متاح عليها بعد مرور 6 شهور، وأيضا الاقتراض متاح عليها بنسبة تصل إلى 95%. فده كده الجديد، ودي تفاصيل التعديلات اللي عملها بنك التجاري الدولي بنك سي اي بي على الشهادتين بتوعه. طيب هل ده بقى مؤشر ان في شهادات بفايدة عالية سواء ثلاثية او لمدة سنة في البنوك خلال الفترة الجاية؟ طبعا انا مش عاوز ابيع الوهم للناس واقول لكم في شهادة واستنوا او ما تستنوش او الكلام ده كله، انا بحاول افسر لكم الوضع مش اكتر. طيب مبدئيا كده بنك السي اي بي الفترات اللي فاتت اول ما كان بياخد قرار بتخفيض الفايدة كان بيحصل بعدها خفض للفايدة من البنك المركزي. لما كان بيرفع الفايدة الأول كان بيحصل بعدها قرار للمركز إن هو يرفع الفايدة والبنوك ترفع الفايدة على الشهادات. مش بقول إن هو عارف قرار البنك المركزي ولا الكلام ده كله، لكن ساعتها بتبقى مثلا توقعات بناء على معدلات التضخم، بناء على رؤية سي اي بي والكلام ده كله. فده اللي كان بيحصل. دلوقتي السي اي بي عدل الحد الأدنى لشراء الشهادات، ومن كام يومين بالظبط تقريبا كان بنك كيو ان بي زود الفايدة على الشهادة اللي عنده 0.5%. فدي كلها حاجات بتقول إن ممكن مثلا الفترة الجاية نشهد ان يبقى في ارتفاع للفايده. ممكن لو ما حصلش في الاجتماع اللي جاي يبقى في الاجتماع اللي بعده. معدلات التضخم عماله تزيد بسبب الحرب والتوترات اللي جنبنا، فده برضو اللي هنتابعه الايام الجايه. لكن احنا نفسنا حتى اتكلمنا في حلقه التوقعات على موضوع الشهاده اللي هي لمده سنه، قلنا ان احنا شايفين وجهه نظرنا بعد قرار البنك المركزي ان هو في الاغلب ممكن يثبت الفايده
فممكن البنك المركزي يأجل موضوع الشهادة اللي هي لمدة سنة دي شوية، ممكن يأجلها للاجتماع اللي بعده لحد ما يبقى فيه قرار يقيني في ايده ويعرف ياخد قرار اكيد، لان دلوقتي هو مش متأكد من حاجة. وهو اما يجي ينزل شهادة سنة او يلزم البنك الاهلي او بنك مصر ان هم ينزلوا شهادة سنة، هيبص لمعدلات التضخم. طب انا مثلا شايف التضخم ممكن الشهور الجايه يوصل لكام؟ 16%، 15%، 17%. لا، اما نزلت الشهاده 23.5% ولا 27% كان التضخم 38%. فهو ممكن يأجلها شويه. فطبعا مش عاوزين ناخد قرار استباقي، بنحاول نجيب لحضراتكم كل الجديد ونشرح لكم وجهة نظرنا وازاي البنوك بتفكر وازاي البنك المركزي بيفكر وايه اللي احتمال يحصل الفترة الجاية. بس يا سيدي، ده كده كان كل موضوع حلقتنا النهاردة، ونشوفكم ان شاء الله في حلقات جديدة. شكرا.